السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلا بكم على سفرة وسام. النهاردة إن شاء الله هنعمل أحلى صينية سمك ماكريل بالخضار والفلفل الألوان، يعني حاجة كده من الآخر بصراحة تحفة. أتمنى إن انتوا تجربوها وتقولوا لي رأيكم، وقبل ما تشوفوها ما تنسوش اللايك وشير وسبسكرايب لسفرة وسام، لأن معانا إن شاء الله صينية هتعجبكم أوي. معانا أول حاجة هنا حوالي دول سمكتين من الماكريل متنضفين، يعني دول كانوا حوالي كيلو ونص، او تجيبي على حسب عدد افراد اسرتك وعلى حسب انتوا بتحبوا السمك، يعني كم واحد عندك بيحب سمك. هنا عشان تعرفي السمك الاصلي بيكون الخطوط بتاعته واضحة كده زرقاء في رصاصي، وبتكون البطن بتاعته لونها فضي بتلمع، والخطوط زي ما انت شايفة واضحة كده، وتكون البطن بتاعته فضي وبتلمع كده. اما اللي مش اصلي هتلاقيه لونه من فوق رصاصي، مفيش فيه الخطوط دي، هتلاقيه مموج كده ولونه رصاصي وباهت، وبطنه بتكون باهتة. معانا هنا في الكبة هنحط حوالي 5 6 فصوص توم، ومعاهم نص بصلاية، وهنحط كمان حزمة من البقدونس، هنقطعها كده وبعدين نحطها في الكبة علشان تبقى ناعمة، يعني ما تبقاش حتت كبيرة كده. هنزل عليها على البصل والثوم. اتمنى تجربوه بصراحة لانها جميلة قوي الصينية دي. ومعايا هنا قرن فلفل اخضر، وكمان قرن شطة حامية، وهنزل عليهم بمعلقة صغيرة من الكزبرة الناشفة، ونص معلقة فلفل اسود، ومعلقة من الكمون، وكمان هنا معايا نص معلقة من الجنزبيل، ومعلقتين صغيرين من الملح، وهحط معلقتين من الخل. وبعدين هروح هضرب الكلام ده كله. هنا كانت حتة بصلاية كبيرة كده ما اتفرمتش. هاخد الخليط ده هقسمه نصين، نص هحطه في الطبق كده بالشكل ده كده، والنص التاني انا هكون عصرة 3 طماطمات ومصفياهم، وهنزل عليهم ببقية الخلطة دي بالشكل ده كده، وهقلبهم كويس واسيبهم بقى على جنب كده. هنا الخليط ده هنزل عليه بعصير ليمونة كبيرة، او لو ليمون صغير حط 2. وبعدين هنا معايا بصلتين او بصلة ونص بقيت ومعايا معايا طماطم، ومعايا فلفل ملون من كل نوع فلفلاية، ومعايا بطاطستين حجم وسط كده، او واحدة كبيرة وواحدة صغيرة اللي عندك. وتقدري تزودي الخضار، تقدري تزودي فيه زي ما انت عايزة. انا هنا هحط طماطمتين في قعر البايركس كده، تقدري تعمليه في صينية، لو ما عندكش بايركس المتوفر عندك اعمليه فيه. ومعانا هنا هنزل بالبصل اللي معايا، هقطعه طرنشات ببصلية طرنشات كده. يعني تقدري تزودي كمية الخضار براحتك، يعني كمية الخضار دي عايزة تزوديها زوديها. وعلى فكرة الطاجن ده كمان بينفع للدايت يعني، وحلو جدا تغيير للي عاملين رجيم. بدل التونة بدل السمك المشوي، لان هو كله خضار وسمك. وبنزل كده انا قطعت بطاطساية، انا معايا بطاطستين، قطعت واحدة شرايح كده، ولا تكون تخينة ولا رفيعة، ورصيتها في البايركس بالطريقة دي كده فوق ومعايا هنا كمان جزرية كبيرة، انا هاخد نصها، او تقدري تحطيها كلها، تقدري تحطي جزرتين اللي انت عايزاه. ما بتحبيش البطاطس ما تحطيش بطاطس، ما تحبيش الجزر ما تحطيش الجزر. وهنزل بمعلقتين، يعني هتبلهم كده بمعلقتين من الخلطة اللي احنا حطيناها في الطماطم المعصورة. يعني هاخد نص الخلطة احطها على الخضار كده، والنص التاني هنشوف هنعمل فيه ايه. معايا هنا السمك بقطعه بالطريقة دي كده، يعني تقطعيه المقاس اللي انت عايزاه، ممكن تخلي السمكية على 3، براحتك، بس هو كده بيبقى شكله احلى كمان،
حتى اللي ملوش في السمك، او ممكن لو خد قطعة ولا حاجة، بدل ما ياخد مثلا ظهر السمكية كلها، تقدري تحطي الخضار تحت وتسيبي السمك سليم فوق الوش من غير ما تقطعيه كده. يعني الفكرة كلها في التتبيلة. هنا انا المقدار اللي انا كنت سيبته الاولاني في الطبق وحطيت عليه الليمون، هتبل بيه السمك بالشكل ده زي ما انتم شايفين كده. واكيد طبعا عندك حد ما بياكلش السمك، يعني انا هنا احنا كنا اتنين اللي هناكل السمك، وطبعا عندي اتنين من ولادي ما بياكلوش السمك. فانت بتعملي على حسب الكمية، على حسب انت عندك كام حد بيحب السمك، حد ما بيحبوش، طبعا بتكوني عاملة اكل تاني كزي اي اسرة مصرية. يعني لازم يكون عندك حد ما بياكلش السمك. وانا ما شاء الله ولادي كل واحد بيحب نوع، فلازم ترضي كل الاذواق، يعني لازم تبقى عاملة اكل تاني. فهنا بقى المقدار ده انا هرش عليه نص معلقة ملح، لان طبعا التتبيله دي مش الملح اللي فيها مش هيكفي ان هو يتبل الخضار كله. هنا انا كنت قطعت بقيه الجزر والبصل والبطاطس والفلفل الالوان بالطريقه دي كده. هتاخدي من كل حاجه واحده، يعني الفلفل الالوان من كل واحده شريحه، الجزر، البطاطس، وتروحي حاطه بين كل قطعه سمك وسمك مجموعه الخضار دي. بيبقى منظره شيك قوي، وبيبقى شكله شيك جدا. وبعدين كمان حلو لو انت عندك عزومة ولا حاجة تعملي صينية زي دي، فهيبقى شكلها شيك جدا لو انت هتحطيها في عزومة ولا حاجة. وكمان كمية الخضار اللي فيها مفيدة. يعني الحكاية مش حكاية انك تاكلي سمك بس، لا، تقدري بقى تاكلها جنب رز بني. خلاص انا كده خلصت رص الصينية. تاكلها جنب رز بني، تاكلها بعيش بلدي وجرجير وسلطة طحينة، براحتك، على حسب بتحبي العيش ولا بتحبي تاكلها برز. ورز ابيض برضو ينفع جنبها. خدت بقى انا بقيت الخليط اللي كان فايض من الطماطم والتتبيله اللي كانت فيه، وهحطه على الوش كده زي ما انتوا شايفين كده. هي فعلا تنفع، يعني اللي عاملين رجيم تبقى حلوه قوي بالنسبه لهم، تغيير عن السمك المشوي والتونه والكلام ده كله، لان فيها كميه خضار حلوه، وبعدين ما فيش فيها دهون كتير. هنا انا هنزل عليها بالزيت من على الوش كده. هحط حوالي 4 معالق زيت كبار. لو انت عامله دايت انت تقدري تدخليها الفرن من غير زيت خالص، تقدري تحطي عليها معلقه معلقتين. انا هنا حطيت 4 معالق زيت، وهدخلها الفرن على درجه حراره 200. يكون الفرن متسخن من قبلها بتلت ساعه، لحد ما الوش يحمر وتشرب والقعر بتاعها ينشف وكده، والوش يحمر كده. ما نشفت وما احمرتش منك، ولع لها الشوايه 5 دقايق هتبقى معاكي زي الفل. وهنا دي كده طلعناها اهو. واتمنى الفيديو يعجبكم كده وينور رضاكم. وده الخضار كله مستوي وجميل، والسمك كمان استوى. هي قعدت في الفرن نص ساعة. السمك مستوي والخضار مستوي والبطاطس مستوية، يعني هي بصراحة ما بتاخدش اي وقت خالص. واتمنى الفيديو يعجبكم وينور رضاكم. وما تنسوش اللايك وسبسكرايب لسفرة وسام ويا ريت تكتبوا لي في التعليقات لو عندكم اي استفسار او اي لفت نظر او اي حاجة. والسلام عليكم ورحمة